اخوان، السلام عليكم. كتصبحتوا مزيان؟ الامور هانيه؟ كيف جميع احوالكم؟ كلشي بخير؟ بغيناكم تكونوا على خير وبخير، وكنتمنى لكم السعادة تكون حياتكم ان شاء الله. وكنشكروا الناس اللي متفاعلين معنا في الصفحة ديالنا، كيبارطاجيو les vidéos ديالنا، كيديروا لنا دوك التعاليق الزوينة وكيديروا لنا دوك les j'aime. كنشكركم بزاف. وحنا هنايا جينا للشركة ديال تويوتا، la maison ديال تويوتا، على طلب بعض الاشخاص اللي كتبوا لنا في التعليقات انهم بغاو يشوفوا السيارات ديال تويوتا ويشوفوا الاثمنه شنو كاين. حنا جينا لهنايا، جينا للشركة ديال تويوتا، la maison ديال تويوتا. حنا نحاولوا اننا نقول لكم السيارات ونقول لكم الاثمنه، اللهم بارك. وما تنسوناش نتوما ب les j'aime ديالكم وشي commentaire زوين وشي تعليقات زوينين، وتنشكركم بزاف. ويلا بقاو معنا، ويلا نمشيو نشوفوا شنو كاين، ومرحبا بالجميع. la maison ديال تويوتا اللي جينا له هنايا، هذا تحت مرجان، مرجان اللي تحت واد فاس. ها مرجان فينا هو مرجان، ها هو غير طرق هنايا مور هذه ال rond-point، راه ال rond-point ملي كتبان ومرجان راه فوق منها. كنرجيو مع الطريق هي هذيك خلاص. هذه هذا هو la maison ديالها، هذه مدينة فاس، مدينة فاس تحت واد فاس كاينه مرجان، مرجان تحت منه كاينه هاد la maison ديال تويوتا. المهم هذه الطريق اللي كتجيب الرئيسية كاينه هكا. المهم نمشيو نشوفوا شنو كاين ونزيدو حنا نقربوا عندكم هنا، وحنا زايدين نشوفوا شنو كاين. اللهم يسر، نشوفوا الاثمنه، نشوفوا شنو كاين هنايا في هاد la maison ان شاء الله، ونشوفوا الشكيلات اللي كاينين ان شاء الله. ومرحبا مرحبا، فيها هادشي، فيها الشكيلات كاملين، الله يسخر. باس هذا هو الباب، هذا هو الباب ان شاء الله. حاولوا نعطيكم غير الاثمنه ونشوفوا السيارات غير من بعيد، ماشي زعما ندخل فيهم بالمزيان، ولكن ما نشرحهمش بالمزيان، ولكن المهم نحاولوا نعطيكم الاثمنه. هذه تويوتا ياريس، هذه تويوتا ياريس، نتوما هو الشكل ديالها. المهم هذه العمل ديالها دايرة 24,400,000، وفيها اللي تابعاها دايرة 21,700,000. نديرو ليها واحد الدورة خفيفة نشوفوا الاخوة ديالنا. حنا دابا نحاولوا نعطيكم غير الشكيلات من بعيد، مبقيناش بحال نتوما كتشوفوا. هانتوما الاخوة ديالنا، فاصل اللوانات راه métallisé، قال لك هادي راه بحال بحال، كايناش فرق ما بينهم، ما بين هادي وما بين هادي. هانتوما هادي هي تويوتا ياريس. نمشيو نشوفو الثانية، نمشيو نشوفو الشكل الآخر عاوتاني. نشوفو دابا تويوتا ياريس كروس، هادي هي تويوتا ياريس كروس. نتوما وانا نوليو نعطيكم الاثمنه ديالها. هانتوما الشكل ديالها تبارك الله، اللهم بارك. كما قلت لكم راه اللوانات فيها métallisé، يعني هادو اللوانات بحال بحال، ما كايناش فرق ما بين اللون الابيض ولا اللون الاخر. هذه العامره الثمن هذا ديال الثمن كاش، كنقول لكم الثمن الاثمنه ديال كاش، انا كتجي فيها تخلص كاش. الثمن ديالها داير 31,600,000. هذه العامره. كاين ال deuxième ديالها دايرة 29,100,000 فرنك، والتالية ديالها دايرة 29,300 خاوية. هانتوما نحاول انني نشدكم ما تبقايش من هكا. هانتوما الشكل ديالها، شوفوا الشكل. حنا حاولنا نديرو واحد النظرة خفيفة ديالهم ان شاء الله، وما يكون غير الخير. نحاول ندير لكم واحد النقل ديالهم خاي من بعيد. المهم ما تعمقناش فيهم، ولكن المهم حاولنا اننا نقول لكم هاد الشكيلات ديالهم كاملين. وهذه تويوتا بريستيج، نتوما كتشوفوا، اللهم بارك. نشوفوا من هنا وانا نعطيكم ان شاء الله الاثمنه ديالهم. هذه الثمن ديالها العامره 31 و100 الف فرنك، ثمن كاش. هادشي ال deuxième ديالها دايرة 26 و100 الف فرنك. هذه automatique، vitesse automatique. نقول لكم تويوتا بريستيج كورولا بريستيج، نتوما هذه هي تويوتا بريستيج. دابا نشوفو كورولا sport. هذه كورولا كروس، كورولا كروس. العامرة ديالها دايرة 35 مليون، وال deuxième ديالها دايرة 32 مليون ونص، والخاوية ديالها دايرة 30 مليون و100 الف فرانك. الثمن جديد، الثمن كاش، ما فيها لا كريدي لا والو، هذا الثمن كاش. كتكونسومي قل من الانسان كراسو اللي دابا الدارسيه كتكونسومي 5.5 مليون. المهم هذا التصويرين ديالها من داخل. الاخوة ديالنا ما تعمقناش معاكم في هذه المراحل، ولكن ما لقيناش اللي يشرح لنا اكثر. المهم هذه اوتوماتيك حتى هي. نمشيو. هذه كورولا sport. هذه العمرة ديالها 32 و 100 الف فرنك، ثمن جديد كاش، خلاص ديالها كاش. وال deuxième ديالها دايرة 27 و 600. كنقول لكم هذا الانسان هذا الثمن ديال كاش، هذا ما دخلش فيها شي حاجة واحدة اخرى، الثمن ديالها كاش. هذه اوتوماتيك. هانتوما كورولا سبور. المهم حنا حاولنا نقول لكم فيديو خفيف ظريف. شوفوا دابا ال RAV4 هي هذه. هذه فيها شي ربعة ديال الشكالات. العامرة ديالهم دايرة 44 مليون كاش. ال deuxième ديالهم دايرة 40 مليون و300 الف فرنك. ال deuxième ديالهم دايرة 38.5، والخاوية ديالهم دايرة 35 و600 الف فرنك. واخا نقربوا ليها ونشوفوها، نشوفوا السيارة من داخل كي دايرة. RAV4، اللهم بارك، سيارة في المستوى. واخا كلشي hybride. قلنا هذه كورولا سبور. واخا les articles ديالها. نشوفو les articles ديالها، نشوفو ديال بريستيج، نشوفو شنو ندير لها في les articles ديالها. بريستيج، البريستيج، البريستيج، هاد les articles ديالها. هاد les articles ديالها ان شاء الله. واخا نشوفو هادي ياريس شنو داير لها les articles ديالها. Les articles ديالها هادي ياريس، les articles ديالها ان شاء الله. الانسان اللي بغى يقرا les articles ديالها راه يدير pause للفيديو ويقرا على خاطرو ويعرف شنو فيها، مكاينش اشكاليه. هذه ياريس، لا ياريس. نشوفو هذه كاين الناس، ما عرفتش كندير، الناس واقفين فيها. بغيت نصور لكم les articles ديالها. واخا ماشي اشكاليه، نوقفوا الفيديو عاد نصوروا les articles ديالها. هذه تويوتا، هذه ياريس كروس، نشوفوا les articles ديالها ان شاء الله. Les articles ديالها. المهم الانسان كما قلت لكم اللي يبغى يقرا les articles عادي يوقف الفيديو، يوقف يدير pause في les articles ديالها ويقرا شنو كاين في هذيك les articles. وهاد الخير هذا، ونشوفوا les articles ديالها عاوتاني ان شاء الله، وما يكون على خير ان شاء الله. اللهم بارك. هذه les articles ديال هاد السيارة هذه هي. ومرحبا بالجميع. حنا حاولنا اننا نقول لكم les articles ديالها. كنشكركم بزاف. بقات لنا واحد النوع حنا دابا نحاول اننا نقول لكم les articles ديالها ونشوفوا les articles ديالها. ال RAV4. والمهم كما قلت لكم، عنده غرض بانه بغى يقرا les articles ديالها ولا هادي، يدير pause الفيديو، ان شاء الله غادي يقرا les articles ديالها. وهذه الناس اللي كيسولونا على pick-up تويوتا، ها جينا عندهم هنايا. المهم بقينا مسدودة، ما بقيناش كنديرو نصورو من الداخل، ولكن المهم غنحاول اننا نقربكم شي شوية. المهم الثمن ديالها الا كتخلص كاش 28 مليون و 700 الف فرنك. دابا راه على برا، يمكن ليناش نصوروها. دابا حنا كنحاولوا نقول لكم برا حاطينها برا مبريزونتيها. قال لك هادو البيكوبات كلهم تباعوا، كلهم خرجوا. حنا حاولنا اننا نشوفوا شي وحده، قال لك ما يمكنش. المهم ما علينا. وهذا اللي كاين اللي قسم الله هو هذا. هانتوما ما تبانلكمش، ما تبانش قرب فيها الشمس، بغيت نصورها لكم من داخل شوية باش نقرب لكم الداخل ديال الصالون ديالها من داخل. ها ما كتبانش، هانتوما وفيها حتى هي l'écran. المهم فيهم شكل واحد، 28 مليون و 700 الف فرنك. هانتوما شفتوها هي هذه. والله يسخر الجميع. هذا اللي نقول لكم. هادو واحد الناس المهم اللي طلبوني، قال لك بغاو يعرفوا الاثمنه ديال بيكوبا تويوتا. هاد الثمن ديالها 28 مليون و 700 الف فرنك كاش باش كتخلص. اللهم بارك. اخوة ديالنا كنشكركم على المتابعة ديالكم، واللي كيشاهدنا اول مرة ومهتم بهذا العالم السيارات وبهذا العالم هذا ديال المحتوى السيارات يشارك معنا في القناة ويفعل الجرس باش يوصلوا دائما الجديد. وما تنسوناش الاخوة ديالنا، ما تنسوناش بهذوك الكومونتيرات الزوينين وهذوك التعليقات الواعرين. الصراحة الله واحد التعليقات زوينين، الصراحة انا بعدا ما كنعسش تنقرا هذوك التعليقات كاملين وكنجاوب عليهم كاملين، عاد كنعس بقوة اللي فيهم كلام طيب. كون ما كانش فيهم كلام طيب ما نقراهمش وما نعطيهمش وقت، ولكن بقوة اللي فيهم كلام طيب والناس من الناس زوينين ما يجينيش نعس نقراهم كاملين ونجاوب عليهم كاملين، عاد يمكن لي نعس. كنشكركم بزاف. ولا كانت هانتوما دابا حنا حاولنا اننا نقول لكم هذا la maison ديال تويوتا، واخا ما شرحنا السيارات بالتفاصيل ديالهم، ولكن لقينا السيد المهم حد عطانا غير الاثمنه ديالهم وداك الشيء، وحنا حاولنا ان نقرب لكم غير الصورة ونقول لكم الاثمنه ديالهم. المهم الا كانت تهمكم شي نوع ديال شي سيارة ولا شي حاجة كتبوها لنا في التعليقات، وحنا عاوتاني نزيدو نبحثوا عليه. وشكرا لكم ومرحبا بالجميع.